ابو شاهين، اريد اشتري مرسيدس. موجودة قدامك والله. ايش تنصحني؟ يا موديل؟ S طبعا. S 320، لا تاخذ غير ال S 320 غاز. غزال الحب ملك. تدري المرسيدس ال S 320 الغاز ليش يسمونه الغواصة؟ لان غاز ما يفيدني، يعني يفيدني شو اسمه بنزين. غلطان، الغاز عسل عسل عسل، المحرك كله يصير دهن، چواكيج تصعد وتنزل وتسمع الچكچكه، تسمع الالحان. البنزين يبس الصوندات يبسها. غزال شباب غزال، ايه. والغاز مال مسافات بعيده، بواخر، سفن، طيارات، كله غاز غاز، ما حد يستعمل بنزين. واكو شغله بالمرسيدس، انت تعرف العلامة مالتها شنو السبب؟ مو انا التقيت بواحد اسمه اليكس، قلت له اريد اسالك سؤالين اريدك تجاوبني عليهن. مدير شركة مرسيدس بمدينتنا هو المسؤول، وذولا مدرسيهم. قلت له المرسيدس الدب ال 91 ليش تجي المراية مالتها مال السايق صغيرة عكس المراية مال جهة عكس السائق تجي صغيرة ومال السائق تجي كبيرة؟ كبيرة، صح. هاي واحد. قال لي السؤال الثاني، قلت له ايش تعني علامة مرسيدس؟ شنو يعني ليش سويتوها نجمه؟ قال لي اول واحد من النجمة بنزين او غاز او اي نوع من انواع الوقود. النوع الثاني قال هذا يعني الثاني دهن، قال والثالث يعني مي، قال والدار افتر العالم، بنزين دهن مي والدائرة افتر الكرة الأرضية. قال هاي سيارتنا، قال جانا أن يعني نجوم العالم، قال نريد نعلن يمكم نسوي لكم إعلانات، قال نطردهم من الباب، نقول له احنا يكفي فخر سيارتنا صعدوها الرؤساء وهاي أكبر دعاية. رؤساء وملوك. اي. قال والمرايه اللي عكس السائق ليش صغيرة؟ قال مرسيدس اسم بنيه بنت ابو الشركة. قال يوم من الايام خطيه جت تلعب فامها بالغلط ضاربه الباب مال الهول، تقولوا قرضت اذانها، وابوها قال لها الا اسوي اذانك ماركة. قال خلى هاي الجهة صغيرة لان قطموا من اذانها. عزيز، اي. اي، قالوا هاي الجهة سواها كبيرة، فقال سواها ماركة بال 91. هو شو ما تصدق؟ ما خليني اصدق. لا والله والقرآن صدقت، شنو؟ يضحك. لا لا، اقول له هاشم مشكور، يعني دز لي قلب. اي، قال لي على مود بنته مرسيدس، بنته اسمها مرسيدس، بنت اليكس ابو الشركة اللي هو اللي صنع السيارة، بنته الزغيرون المدلله اخر العنقود، قال وين طبقه الباب الامايه اجت من المطبخ شايله صينية مال دجاجه وبتيتهم، يسموها كرتوف الزوزه، ما ياكلون غير هاي الاكلة، دجاجه كاملة يذبون وياها بتيته عدله بالسيليفون الالمان. قال فشالت الصينية بهذن بالجفوف، احترقت اصابعها وين ما مستعجلة، قال درفس الباب، مرسيدس الزغيرونه وين واقفة؟ ورا الباب، انطبقت الباب، اخ بابا، تقول راسا ما تحس الا طارت وذره من اذانها. يقول الاب، اي، قال ابوها دق على كتفها قال لها بابا لا تضوجين، راح اخلي زلم عليها العتب يصير حلم حياتها تصعد بسيارة اذانها اذان المرايات مال السيارة باسمك، باسمك السيارة، الاسم على اسمك، وتصميم السيارة اذاناتها نفس اذاناتك، لا تنقهرين وانا اليكس. وافي ابوها والله وافي. اي، مرسيدس انا دائما اروح ارشله. زين، سؤال او شاهين، سؤال زين، اريد اطق لي وحده. غزال، شكرا على الاشتراك ملاك. اريد اطق لي وحده، انا عاجبني الموديل 8 7 9 10، هذا الشكل، الشكل اللي وراه هم حلو. حبيبي، الحد 8 السيارة ميكانيكية أكثر شيء، 70% ميكانيكية، 30% كهربائية. من 8 لل 24 تجي عبارة عن لابتوب مو سيارة أصلا، تضوج ما تحس بمتعة القيادة، ما تحس بمتعة القيادة. هسه هاي يا موديل، هاي موديل تسعينات، شوف الأناقة والجمال من ذاك الوقت. يعني بذاك الوقت مرسيدس من بلشت تصنع اليابان كانوا يرسمون، ماكو شيء اسمه سيارة يابانية. ربك بس اعطيني ذوقك، تعال. اي. شنو؟ بيك؟ تعال تعال، ايش بيك؟ دا حاجيك، ليش؟ انت تزعل مني؟ انا كنت بجولة. انا اسف. سوي. تعال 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 ابنك، تعال. شنو عمي ذولي؟ شنو ذولي؟ قبل حلاقته شفتها اليوم على سناب شات. هلا منور. شفت شلون سويت له شعره؟ يخبل والله، الله يحفظه ان شاء الله. قلبك يحفظ عندك يا رب. ابو خليل باع الاناقة من ذاك الوقت، شوف الاناقة. اقول لك هاي بيها تليفون مو شاي؟ لا، هاي مواصفات خاصه، هاي VIP. بيها ارضي؟ شوف هاي مال برده، باع لها البرده، شوف. الخلفية هاي. باع الحساسات من ذاك الوقت. ماكو شيء ورا السيارة على مود يشتغله. اكيد يضمن ذني، يقول لك اذا اكو شيء قريب عليك. شوف باع شو مسوي لك، خاف يحمل gear، دوس هاي الدقمه مروحة لل gear راديتر، وهاي منها تحولها عادية ورياضيه السيارة. قفل بيبان، حساسات، برده، تشوات اللي ورا الراس تنزلهن. هاي full full full. هاي مفول السيارة، هاي ترفع السيارة بابا. صعدت هسه، كتب لك السيارة جت تصعد بابا. ما شاء الله. باوع باوع سهم ترفع السيارة compressor، ما تحس الا تصعد السيارة باوع. تبريد 1 2 3 4 5 6 7. دفن. دفن. جوا الدفن هنا. تحكم مرة، ميز طعام، جلد. باوع باع شو مسوين؟ باع الفن، مراية. مراية للخلفي. حلو. جلوبات، فتحه، صعدني نزلني، صاج، جلد، تحكم. كراسي كهرباء. حلو، full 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 تحكم. كله تحكمات، كله تحكمات، كله تحكم السيارة حجي. باوع صاج، غرفة سيارة، شوف تبريد، تدفئه، تبريد، سيارة جاهزة، كاسية. ليش ابو شاهين يمكم؟ ما شاء الله. شفت؟ حتى هنا أنا مخلي لك قلوبات جوا، هنا قلوبات بعد. جو المراية. اي بيها هواي مواصفات. اخاف تقرا وتكتب تباوي. ايرباكات الامان، امان وثقه، ايرباكات بكل مكان بالسيارة، هنا واحد، هنا واحد، هنا واحد، بعد بيها شغله تدري شنو يا ابو خليل؟ إيه. حتى جوا الرجل حاطي لك قلوبات، خاف تضيع شغله وانت قاعد شي. هاي الاناقة. تربط شو اسمه؟ شوزه كمينة. شاحنة ورا هاي مال راس مال الشاحنة مال جداحه من 90، يقول لك خاف يوم من الايام ينزل تليفون ابو الشحن، تقدر هنا باوع باوع ابو خليل من التسعينات مفكرين بيك، خاف تشتري تليفون تقدر هنا تشحن. شوف هاي واحد جراره. شلون حلو. ايه ايه. حجي لا بي ام ولا غيره، غير المرسيدس ماكو سيارة.